حادث وفاة الفنان معد الحسان مع زوجته وأولاده بتركيا يتصدر مواقع التواصل الاجتماعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعلن اليوم عن وفاة معد الحسان الملقب بفنان الرقة الأول إثر حادث سير أودى بحياته مع زوجته وأولاده في تركيا. وأنا عدد كبير من الناشطون السوريون على منصات التواصل الاجتماعي الفنان السوري المعروف بابن الرقة الذي وافته المنية جراء حادث سير مع زوجته وأولاده. وقال مصدر مقرب من الفنان السوري إن معد الحسان توفي مع أفراد عائلته إثر حادث سير أليم على طريق كلس جنوب تركيا. وكتب الناشط فرانس المطر على صفحته على فيسبوك: إن العين لا تدمع وإن القلب لا يحزن وإن على فراقك يا معد لمحزونون. وأضاف: بكل أسى وحزن تلقيت اليوم نبأ وفاة أخي وصديقي معد الحسان، وأن آخر محادثة كانت بينه وبين الراحل طلب شراء كرسي عجزة والتبرع به لأحد محتاجيه من الفقراء، وتم شراؤه وتسليمه لامرأة مسنة عاجزة ليس لها معيل، جعلها الله في ميزان حسناته. باسمي وباسم اخواتي وابناء عمومتنا نعزي انفسنا ونعزي آل الحسان واخونا لؤي الحسان واخونا علي الحسان بفاقدهم، ولا نقول الا ما يرجي الله عز وجل. انا لله وانا اليه راجعون. وينحدر الراحل من محافظة الرقة شمال سوريا، واشتهر بالعديد من الأغاني العراقية. نسأل الله العلي القدير له الرحمة والغفران ولذويه الصبر والسلوان. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.